اليوم احنا بيا محافظة؟ بيا محافظة؟ هاي السيارة يا رقم بكبس عبوري؟ يا رقم؟ الفاز بها ابن ديالى، سيارة 15 بكبس عبوري، ومستمرين نوزع 40 سيارة بكبس عبوري، والهدايا هي مستمرة بكبس عبوري. صارت نصيب ابن ديالى رقم 15. انطيني الاحرف. هذا هو حرف الواو، هذا هو حرف الياء. الياء، دماغك ثقيل، قطعه إيه. من الراتب. قطعة. هذا هو حرف الياء اللي لقاه عمر من اهالي ديالى، هو الفائز رقم 15 من جبس عبوري. نقول له الف مبروك وشايف الف خير. ركز علي. لا لا يا ابو جنه، لا يا ابو جنه، ليش؟ ليش؟ معيشك والله. حاطه ب3 قواني، ب3 قواني حاطه. هذا هو الفايز رقم 15 واللي يفوز ألف مبروك. ندق ويطلع نفس الباركود اللي موجود عندنا، نقول له الف مبروك، شايف الف خير. زين ابو جنه، اوقف رحمه لوالديك. ابو جنه، اريد من عندك فد شغله. إيه. اهل دياله بس هاي السيارتين وراح يكتفون بيها؟ لا بعد؟ احنا مفاجاة بعد ما طلقناها، عندنا بالانبار خمسه، دفعه واحدة طلقنا خمسة بالانبار ودياله اثنين. كمل انت. يعني بعد سيارتين راح يطلع عن بدياله وخمس سيارات دافع بالانبار، ويستاهلون اهل دياله ويستاهلون الانبار وكل العراقيين يستاهلون. تحياتنا لكم، الف مبروك، السيارة سجلت اسمك وهذا سويتش السياره. صفقة لاهل دياله.